الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. مساء الخير، شلونك؟ مساء الخيرات، يا هلا. شو اخبارك؟ الحمد لله نشكر الله. مين معي؟ انت فاخرة؟ كيف؟ ماله؟ ايش بتقربي لهذا نور خليل حمود؟ مين؟ نور خليل حمود. ما بعرفه. ما بتعرفيه؟ لا. طيب مرته بتعرفيها؟ مرته بتعرفيها؟ شو اسمه؟ والله ما بعرف شو اسمها. طب انا ايش عرفني؟ يعني بتسألني على اسماء انا ما بعرفهم. يا شو اسمك ها؟ طب انت منين اخذت الرقم؟ انت من الديوان؟ لا ماني من الديوان. لكن من وين؟ هلا انت بخصوص شو دقيق؟ بس انا بدي اسالك على هذا الاستاذ خليل نور الدين مدرستي، تمام؟ الو. مين معي؟ الدولة الإسلامية. شو هو؟ الدولة الإسلامية. الو. أمانك مهضوم أبدا. ها؟